مش معنى ان احنا ما بنعرضش ال500 للشغل الداخل والشغل الاي 4 والكلام ده ان هي مكنه ما بتشتغلش الشغل ده. انا في عميل بيقول لي ان المكنه 3 درج بس. ازاي بقى؟ بل الناس الجديده على ال500 الدرج الاولاني ده عباره عن درجين. عارف الدرج الاولاني ده ممكن يشيل معاك كام رزمه؟ اكتب عندك. ادي رزمه، اتنين، تلاتة، أربعة، وتاخد الخمسة. ولا اتخضيت ولا حاجه عليك طبعا. انت اتخضيت. مش معنى ان احنا ما بنعرضهاش للشغل الداخل عشان حته التكلفه، يعني احنا شايفين ان هي تكلفتها على الداخل بتبقى عاليه، لكن المكن ده حراق شغل يعني بتاع انتاجيه اي 4 اي 3 اي حاجه هتشتغل معاك. فرب المعلومه تكون وصلت. وال500 مش بتاعت ارباع بس لكن هي بتبقى مكلفه شويه يعني، بس انت لو عندك المكنه دي تقدر تشتغل عليها كل حاجه.